Hocam alt fırçayı düzelteyim mi? ايه يعني علمة هيك، كلها هون هيك بصير هو عم يسحب يعني. وصارت هالأحداث وانتقلت لهون. ايه ايه. والله الفضل كله لجناب الوالي، شاف شغلي وعجبه كتير وقال لازم نستفاد من خبرتك بالرسم. لا هون، بعتوا علي ورحت وقابلني جناب الوالي. ايه شاف اسمه لوحاتي شو ترسم هون؟ هلا انا عم بعلم طلاب هون. ثلج. ايه عشان 15 تموز. شو تتذكر مشان 15 تموز؟ الله يحمي تركيا، وبتمنى ما يصير فيها مثل ما صار بسوريا، والله لا يقدر يصير شيء. مشان شعب تركيا شو؟ والله بشكرهم كثير كثير، لاني ما عملوني الا كل منيح وكل خير. ايه الحمد لله، يعني الله بعث لي ناس كثير كويسين ساعدوني. ايه الحمد لله. طلبي انه اعلم اكثر من هيك ويكون طلابي اكثر من هيك، وفعلا رايد اعلم كثير منيح، ما يتم حدا ما يعرف يرسم، لاني الرسم عندكم هون ضعيف شوي. إيه، هذا اللي شفته. في عندي طلاب كثير كويسين وشغلهم يعني الحمد لله صار كثير كويس، احسن من كثير هون من اللي بيشتغلوا هون. الحمد لله تعبي ما راح اسمه هيك.